يعني بربكم شاب صار عمره 50 سنة، ما 30 سنة، ما ادري 35 سنة، ها ما عنده سايبة. ويوم قررنا، ها ضلي محمد، يوم قررنا ننشر هذا المقطع ويوصل 13 مليون، ها، واكثر تعليق يجيب لايكات هم راح يفوز ويانا، راح نشتري for you ونصور عليه ونحكي وننصح به. لا سوي اعلان، لا ما شهر for you. ها؟ لا سوي اعلان. ها راح نشتري هسه، راح نشتري. هذا المحل ورا. هذا ما يطلب الدين. والله راح نشتري بالدين، ها، ومن يصعد المقطع نوفيهم تبع شنو والعباس. ها انتظرونا انتظرونا.